السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبتدي الحلقة بالصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. ما تنسوش يا جماعة الشير والسبسكرايب واللايك والكومنتس، وتقولوا لنا تشكيلاتكم عشان هنديكم نصايح بداية السيزون. عندنا مانشستر سيتي وبيرنلي. المباراة دي كل الناس هتكابتن فيها هالاند، وهالاند أعلى واحد في البريمير ليج فانتزي ب 14. طيب لو أنا عايز أجيب حد، خلي بالك السيتي فيه روتيشن، فانت لو هجيب حد ثابت في حراسه المرمى هو إيدرسون. الدفاع ممكن ووكر، روبن دياز. خط النص دي بروين، فودن، برناردو سيلفا. بس خد مني الديفرنشال اللي يبقى في المهاجمين هيبقى جوليان الفاريز. المباراه الثانيه بطل كاس الكوميونتي شيلد، ارسنال مع نوتنجهام فورست. كلنا شفنا مستوى الارسنال، وكلنا شفنا ان احنا هنركز على الدفاع، يا اما بين وايت يا اما تمبر، او في خط النص عندك اختيارات كتير. وانا بقول لك يا اما ساكا او مارتينيلي، بس الديفرنشال هيبقى تروسارد وركز عليه. ليفربول وتشيلسي، طبعا كلنا هنروح نجيب محمد صلاح. اللي ما جابش صلاح مثلا وراح جاب جوتا، ده ديفرنشال كويس. عندك دياز، عندك طبعا انا عندي الناس اللي عايزه تجيب ارنولد. يا جماعه انت ممكن تجيب مدافع احلى منه بكتير. ارنولد دوره ما بقاش زي الاول، وممكن روبرتسون او فان دايك. وفي الهجوم انت عندك داروين نونيز هينفجر الموسم ده، وبقولها انا قلت. تشيلسي بقى انت عندك اختيارات كتير، عندك تشيلويل، جيمس ريس، عندك اوجوستو. خط النص عندك جالاجهار، عندك مادويكي، مودريك. وفي الهجوم نيكولاس جاكسون. توتنهام وبرنتفورد، لو انت عايز حد من برنتفورد حلو ومعاه ضربات الجزاء، عندك الواد براين موبيمو. او في الهجوم ويسا، او في خط الدفاع هنري ريكو بين مي. ركز على الناس دي قوي في برنتفورد. اما توتنهام فانت عندك اساسي اللي معاه هاري كين، بس عشان الميزانيه انت ممكن تبقى معاك كين وهالاند. ممكن بقى عندك في خط النص اختيارات كتير. سون ديفرنشال كويس السنه دي والسيزون ده يعمل حاجه. ماديسون، وخلي بالك من ماديسون، ركز عليه، ده ديفرنشال قوي قوي بجانب كولوسوفسكي. اما في الدفاع عندك يا اما بيدرو بورو او لو بيرسيتش. اليونايتد خلي بالك من لعيبه حلوه قوي، راسموس هولند، وعندك راشفورد. خلي بالك راشفورد سعره حلو بس هيسجل لك اهداف. وعندك برونو فرنانديز. وفي الدفاع يا اما شو او دالوت. اما بالنسبه لولفز انا ما بنصحكش تجيب منها حد غير الواد ايات نوري، وممكن الواد كونيا في في الهجوم عشان ده معاه ضربات الجزاء. مباراة هتبقى مليانة أهداف، نيوكاسل وأستون فيلا. في السريع كده أنت عندك المهاجمين كالوم ويلسون أو واتكنز أو إسحاق. هات حد من الناس دي في الماتش ده أساسي عشان جدولهم سهل في الفانتزي. خط النص اختيارات كتير، خلي بالك موسى ديابي والواد أندرسون. الاتنين دول ديفرنشال سواء في أستون فيلا أو في نيوكاسل حلوين قوي، بجانب الميرون أو بونديا. بالنسبة بقى الدفاع عندك طبعا كيران تريبيير، بس عشان سعره عالي هاته ممكن تجيبه، او دان بيرن وشار وبوتمان. اما بالنسبه عندك في استون فيلا عندك يا ماتي كاش يا تايرون مينجز. برايتون ولوتون تاون، خلي بالك من برايتون، عندك استوبينيان، ده لازم تجيبه اساسي، باك هداف وبتاع اسيستات. خط النص سولي مارش، باسكال جروس، عندك ميتوما. اختار واحد من دول بس بيعرف يجيب لك اجوان. في الهجوم الواد جواو بيدرو، انسى ويلبك. اما بالنسبه للوتون عندك ممكن تجيب يا اما الواد عيسى كابوريه او الواد موريس او اديبايو. التوفيز ايفرتون وفولهام، الماتش ده خلي بالك بقى ممكن يبقى كلين شيت وفي تصدي ضربات جزاء، فركز على بيكفورد ولينون. اتنين حراس بتسعة وميزانية زي الفل للحراس. خط النص هو الواد بيريرا، وفي الهجوم راؤول خيمينيز وويليان، دول لفولهام. تعال بقى الايفرتون، عندك يا اما هتجيب الواد موكولينكو، او تجيب في خط النص الواد عبد الله دوكوريه، او في الهجوم كالفرت لوين. ويست هام وبورنموث، انا بقول لك لو عايز حد ديفرنشال في ويست هام الواد بوين او سعيد بن رحمه. وفي الهجوم داني انجز، ما تجيبش حد من دفاعهم. اما بالنسبه لبورنموث خلي بالك بقى على الواد فيليب بيلينج وجاستن كولايفرت، دول في خط النص. ولو انت عايز مهاجم بقى حلو قوي ممكن ينفعك الواد دومينيك سولانكي. كريستال بالاس وشيفيلد، خلي بالك انت بس هتنقي من شيفيلد احمدوفيتش في الدفاع او بولدوك. وفي الهجوم ممكن تجيب الواد تراوري عشان ميزانيتهم قليله. بالنسبه لكريستال بالاس هو عندك الواد ايزي او اوليسي، لان ايزي خلي بالك هو او اوليسي اللي معاه ضربات الجزاء. بالنسبه لشيء كريستال بالاس في الدفاع
انت ممكن تجيب منهم عشان اول 4 جولات ايه جدولهم حلو. ممكن تجيب منهم مثلا ايه الواد وارد او ميتشل، وفي الهجوم ماتيتا. حلقتنا خلصت. ما تنسوش يا جماعه تبعتوا لنا التشكيلات بتاعتكم، ما تنسوش الكومنتس والسبسكرايب، وتصلوا على النبي عليه الصلاه والسلام. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.